السلام عليكم ورحمة الله. أنا محظور، ولكن في موضوع نبي نتكلم عليه. اليوم مشينا في حالة وفاة، مشينا حضرنا جنازة وعزينا. ريت شيء، ريت عمل ما اقعد في حوشكم، ما عادش يبوه العزاء اللي هيك، ما تبيش الناس، ما فيهاش اجر. صلاة الجنازة، من صلى على الجنازة فله قيراط، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من صلى على الجنازة فله قيراط، ومن حضرها حتى دفنها له قيراطين، والقيراط كجبل أحد، ولها أصول ولها أداب، الدعاء والدوشة لا. ومش تكلمني على قطعة أرض وشن صار في محكمة فلان، وأعطيني رقمك وتهدرز وخيرك ما جيتنيش، ولقطت الحب ولا ما لقطوش، وكان كانكم عصرتوا قديش طلع وقد. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ خلي التزوريك في الطوابير. تو يا راجل ماشي بتحصل نجر، ناس واقفة مشحطة لها ساعة وساعة ونص، تجي انت بصحة وجهه وبالبرود تخش قدام الناس. شنو وليت انت؟ شنو وليت؟ معناه انت مش جاي للاجر، انت جاي غير باش توري وجهك لفلان: اوه انا جيتك عزيتك، راني ني كويس معاك. هذه القاقة وتمذريح وتلحيس وما عندهاش اي علاقة بالاجر ولا عندها علاقة بالدين. احترم الطابور اللي قدامك، ياسر من التلصيق وياسر من صحة الوجه. انت ماشي بتعزي بتحصل الاجر. في ناس اللي تبي الاجر ما يعرفهاش الجنازة مني، يصلي ويمشي يدفن معاهم ويعزي، هذا اللي يبي الاجر، مش اللحاسة واللقاقة ماشيين يجروا يقصوا في الطوابير. تو شباني كبير قدروه معلش، لا وفوق من هيك يعزم صبي في الطابور: اوه فلان هي تعالي قدامي. هي ما هي قطعة بوك تعطيه فيه منها راهو، ولا مقعمس في مربوعتكم. في ناس وراك شد الطابور، انت من اللي تعطي في مكان الناس الثانية؟ تحشموا على وجوهكم، تحشموا على وجوهكم. الاجر ما هوش هكي، هذا رياء، هذا انت ماشي باش فلان يريك ايه اني عزيتك. والكذب والنفاق، كاين يهدرز على قطعة أرض وزيتون ونعجة ولدت ونعجة طرحت، وين يوصل هو؟ عظم الله الأجر، عظم الله لكم. بيبكي واجعات اللي ميت، وواجع اللي ميت بيبكي. انت كذاب ولقاق ومذراح وتبي تلحس غير باش فلان راك، لان فلان حاله باهي وربك فاتح عليه وعنده رزق. هيك تبوا تمذرحوا وراه. باش نبشركم ونهنيكم من الناحية هذه، فيش واحد ربك عاطيه رزق وفلوس وكاثرين عليه المذراحه، والله قبضه ما يعطوا حاجة. والايام اللي فاتن، الجنازة هذه مشيت اليوم، والايام اللي فاتن واحد على حاله متملح، والله الطابور متاعه قولي ما قعدت 3 دقايق ويواصل الراجل يواصل حتى المريض يمشي له. هذا دليل انكم انتم لقاقة حتى في الموت. قالوا مات حمار الوالي، عدت المدينة كلها تعزي في الوالي، مات الوالي ما مشي حد، ما اللي يبوا منه مصلحة مات. يا ناس خلوا الدين نظيف وخلوا الحاجات نظيفة، هذه ماش تلوثوها بالنفاق والشكليات يا لقاقة. ايه اليوم واحد داير زبون وقاط وجرد ونظارات وشنة حمرة وكندرة طق طربق وطق طربق، فات الطابور كله وخش. شنو وليت انت؟ شنو وليت انت؟ انت شنو وليت؟ من العشر المبشرين تخش قبلنا؟ شنو وليت انت؟ معبي لروحك، ربك عطاك ولا خنبت ولا نظم امورك. احنا رانا جايين بنعدي واجب، ما ناش جايين بنلقوا زيك انت باش يريك الحاج فلان وولد الحاج وولد خال الحاج وولد عمة الحاجة. احترموا انفسكم، احترموا انفسكم. هذا اجر وتواصل اجتماعي، الناس دم وارحام تواصل، لكن لو اتاها بالنفاق وبالقاقة وبالحاسة بطلوا بطلوا. شنو هلا ربي في شانك يا لاش داير شنة حمراء وداير جرد وداير كاط وطق طرباق ونظارات باش نقولوا الحاج جاي ومعبي؟ حجيت والله ان شاء الله ما عمرك حجيت، هذه حاجة تخصك، الحج راحت الحال سبيلها، معبي ولا منقرد. احترم نفسك وشد الطابور، والجايه الموت عرقاب العبيد، كلنا كان ربك اعطانا عمر في موتات بنمشي من العزة، والله لما نسميه بالاسم. وياسركم من اللقاقه يا لقاقين، الاجر خلوه خالص لوجه الله، مش لفلان ولا علان. هاي السلام عليكم. مجتمع منافق حاشم.